هلا والله. طبعا قررت أغير محتواي، بدل ما أني أنشر ترندات ما بتودي ولا تجيب، قررت أنه أبدأ بداية جميلة وحلوة بس بتتعبني أكثر. وأول فيديو لي بيكون هذا الفيديو لبداية جديدة، والفيديو بيكون تعريف أكيد. فبداية اسمي حلا، عمري 13 سنة ومن السعودية. ومن وين تحديدا؟ من المدينة. أحب الملوخية